كيفكم منيح؟ اليوم رح نلعب حزورة. يعني انتو بعرف انه منكم معي ولا في حدا معي، يعني اهلي هون بالبيت. okay بدنا نلعب حزورة. انا بدي احذركم وانتو بدكم تكتبوا بال comment، واذا عجبكم فيكم تعملوا subscribe و like. okay فرح نبلش باول حزورة. في شي مريح كتير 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 مريح، تقعد عليه بتنام ترتاح كتير كتير كتير. شو هو؟ اكتبوا لي بال comment. تاني حزورة. okay في شي بالجسم بتمشطه، بتمشطه وكمان بتساوي تروح عند الكوافير تعمل. شو هو؟ تالت حزورة. في شي بيطير بيطير، okay بيطير، okay كتير حلو بيلعبوا فيه الاولاد الصغار. شو هو؟ اكتبوا لي بال comment. بيرجع قبل الأخير الحزورة. في شي بيعطي ريحة كتير حلوة وهو كتير حلو. شو هو؟ اكتبولي كمان بال comment. والأخيرة هي في شي تحطوا اشياء عليه. okay كل العزيمة كل شي بتحطوا اشياء عليه. شو هو؟ اكتبوا لي بال comment هن الحزورة وعملوا لي like قولوا لي شو بدكم اعمل هالأجزاء. okay يلا bye، و bye كيفن و bye انجلينا و bye جورجو دويهي. رح شكيك يا جورجو دويهي، شكيك شكيك بدي شكيك. bye.